لأجل شهدائك غوطتي، لأجل أطفالك وأمهاتهم، ولأجل الطفولة المقتولة، إلى أبي، إلى أمي وأطفالها، إلى أختي الصغيرة وألعابها التي قتلت خنقا على سريرها. سأنشد لكم بدمع العيون أو البراء صيحة حرية. أودعكم بدمع لأجل شهدائك غوطتي، لأجل أطفالك وأمهاتهم، ولأجل الطفولة المقتولة، إلى أبي، إلى أمي وأطفالها، إلى أختي الصغيرة وألعابها التي قتلت خنقا على سريرها. سأنشد لكم بدمع العيون أو البراء صيحة حرية.